ويلي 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 ladies and gentlemen، حبايبنا الكرام، مثل ما انتم شايفين يا اساطير، واخيرا نزل متجر التخفيضات. yep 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 شباب، نزل متجر التخفيضات مثل ما انتم شايفين يا اساطير. ايه تمام حبايبي. اوه لبس احمر ما احمر وكل شيء لون حبيب والله حبايبنا. خلونا نبلش باي شيء يا اساطير. لا تنسوا صلوا على الحبيب محمد عليه الصلاة والسلام يا احلى الناس، ولا تنسونا بالشيرات واللايكات وكل الاشياء الاسطورية يا حبيبنا. like شباب بسرعة معنا بعرف. اوبا 62. اوبا اللوز اللوز معلم، اللوز معلم. okay ladies and gentlemen، خلينا نتفرج شباب شوفوا شو بهالمتجر. okay طبعا حبايبنا، مثل ما انتم شايفين يا اساطير، عندنا هون تخفيض 62. نشوف شو في موجود المتجر شباب. عندنا هون اشياء، بطاقات ما بطاقات، 20 20 20، كلهم 20. بس ليش 20؟ بالعادة كانوا 30 ولا 40. okay عندنا هون 10 من ال token. okay حبايبنا، والله هذا هو المتجر شباب التخفيضات اللي بنعرفه. اكيد فيه ال fire pass طبعا حبايبنا. انا يعني بما اني مشاحن ال fire pass، موجود يعني عندي، ما مو مبين انه مشاحن ال fire pass. okay يا اساطير، في بطاقتها غير اسم وتغيير اسم. so حبايبنا رح نشوف شو رح نجيب. تمام، رح نجيب اهم شيء البطاقات الحاضنة. والله الصراحة يعني ماني شايف انه في بطاقات كثير حاضنة شباب. الصراحة انا متفاجئ كثير انه ما في كثير بطاقات حاضنة، يعني مو في كثير، غريبة والله. هذا المتجر شباب مو كثير يعني موجود فيه اشياء. okay ladies and gentlemen، اهم شيء شباب رح نحاول نجيب ال skin هذا. تمام، نجيب السكنات هذول يا اساطير. so خلينا نشتري بطاقات ال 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 نشتري، خلينا نجيب شباب البطاقات. تصور لازم نشحن. yep yep لازم نشحن يا اساطير. التمانو طبعا شباب مثل ما قلت لكم حبايبنا، مثل ما شايفين على الشاشة هون شباب موجود فيه متجر التخفيضات، يعني الامر لوز اللوز، مو متجر التخفيضات، موجود فيه ال fire pass. okay يا اساطير، so ladies and gentlemen، خلينا نركز شباب نشوف شو الاوضاع، نشوف شو راح نشتري كمان. خلونا نشتري حبايبنا ال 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 شو نشتري؟ خلينا نشتري هالرومات شباب، خلينا نشتري هالرومات شباب، خلينا نشتري هال10 رومات اللي راح يلزمونا. okay ال skin شباب، ال skin عن جد شيء شيء باللوز ال skin. okay طبعا شباب انا بهذا المتجر يعني ما في شيء كثير محتاجه عندي بالنسبة لهذول كل الاشياء عندي اياهم. okay عندي كثير من البطاقات لحد الان شباب، هيك رح نصبر شوي ونشوف شو راح نجيب، شو راح نجيب. الصراحة يعني it's very cool معلم. بس والله الصراحة يا شباب انا انتظرت، يعني حبيت يكون فيه البطاقات ال اللي اسمه ايه. okay عندي، خلينا نشتري هذول يا شباب، بما انه انا مالي تبع ال green تبع ال shotgun الطويل شباب، انا مالي جبت هذا، مو ال cobra، ال dragon الفين، والله ما بعرف معلم. okay لنشوف، خلينا نشوف بعدين. عندنا هون بطاقات تغيير اسم، يعني مثل كل مرة شباب، مثل كل مرة. بس انا ما في شيء متفاجئ منه شباب. ما في بالصفحة الثانية ما فيها تبعية بطاقات الحاضنة. عن جد في شيء غريب الأمر صراحة. يعني في بطاقات هون ال diamond، هون في الأحمر، هون الأحمر، هون كمان لما نعمل switch في هون، بس ولكن هون ما في بطاقات حاضنة. عن جد شيء غريب عجيب يا اساطير. okay شباب خلينا نجيب أول شيء، نحاول نجيب، والله هي باينتها حلوة شباب. هون نجيب، خلينا نجيب هي. okay نجيب هي شباب، هي شكلها حلو معنا اياها. مرة نزلت، شو هذا ال royal force؟ شو هذا ال royal force great؟ شو هذا حبيبي؟ والله فيه رقصة القلب، فيه الشخصيات التمانو، والله شي لوز لوز حلو حلو. okay شباب رح نشاول، رح نشتري تقريبا 600 جوهرة عشان نجيب نحصل هذا ال skin شباب، وبعدين باللوز خلينا نشتري هالبطاقات. okay رح ينفعونا البطاقات هذول. هيك باقينا تقريبا كم هون باقينا شباب؟ باقينا تقريبا لازم نشتري تقريبا 150. okay خلينا نشتري شوي اشياء 150. طبعا ما راح نجيب هذول الاشياء شباب عندنا ما يلزمونا، عندي كثير شباب. okay هيك بنقدر نجيب ايش هذا ال skin. والان شباب وضعنا لوز اللوز. الان نقدر شباب نرجع ندخل نشوف فرجيكم السكنات يا اساطير. لا بتعرف انه نضرب على الحاضنة، تعالوا نضرب على الحاضنة يا اساطير، نضرب على الحاضنة شباب. عندنا هون 20 بطاقة نحرق ابوهم. لا بيض، يلا معلم وحده، نضرب وحده وحده معلم. يبلع بيض بيض. عن جد حظ بيض، اقسم بالله شو هالحظ، ولا حجره ولا شيء. يلا باقي تنتين ستة حجر، الحمد لله معلم اعطونا حجر، thank you. طبعا شباب عندي 169، 109 تقريبا 160 بطاقة. هون عندي 93 شباب، يعني very nice very nice يا اساطير، شيء كثير حلو. والان حبايبنا الان رح ندخل نجرب ال اسمه ايه ده، هي الشخصية شباب، هذا ال skin صراحة skin كثير حلو شباب. رح نفتحه تمام ونفرجيكم، نفتح كمان كمان الثاني كمان على الجرب تبع البنت. okay هات لنشوف. Let's get this party started. اوه تمانو. طبعا شباب مثل ما انتم شايفين هذا ال skin معلم، الشيء مو عاجبني فيه هذا القناع الصراحة، القناع يعني معلم والله ماني فاهمان شيء منه. ليك شباب راح نبدله، نشيله نحط شيء ثاني شباب، نحط خلينا نحط شيء ثاني شباب يا اساطير. خلينا نحط، انا بعرف شو راح نحط شباب، خلينا نحط لكم وشاح ال Fire Pass هذا معلم، راح يكون شيء اسطوري والله، شيء تمام التمام. الشعرات شباب شيء اللوز اللوز، الحذاء شوي كبير بس والله لازم عليه. خلينا ندخل نجرب، ندخل نجرب يا اساطير، خلينا ندخل نجرب، خلينا ندخل نجرب يا اساطير. طبعا هذا القناع والله القناع يعني عن جد يعني كثير كبير، كثير كبير الصراحة، يعني ما اعرف ليش هيك مكبرينه الشباب حبيبي والله. okay ladies and gentlemen، هذا ال skin الرئيسي تبع ال Fire Pass، هذا ال Fire Pass شو الحدث هذا، متجر التخفيضات. هات لنشوف هون معلم حبيبي والله. خلينا ندخل والله شباب الصراحة ال skin ما يشبه شيء. okay ladies and gentlemen، طبعا شباب، طبعا شباب كل اسطورة عنده تخفيض 65 و 67 وفوق شباب يحط ال ID زائد ال pass، مو ال password، شو دخلنا مو ال password، ال ID مع تعليق حلو وتمام. شباب رح نعمل لكم سحب شوي من التعليقات يا اساطير، وان شاء الله عن قريب شباب رح ننزلكم ننزلكم على الانستغرام شباب، لا تاخذون شوي تعبان اليوم ماني نايم ابدا، ما عم بعرف اتكلم. okay رح ننزلكم ان شاء الله المسابقة على الانستغرام شباب ان شاء الله هاليومين، هاليوم غدا ان شاء الله. okay كل شخص عنده التخفيض 65 وفوق شحالكم ال Fire Pass شباب، شحالكم جواهر زائد الشخصية هي الشخصية هي يا اساطير. okay okay خلينا نكمل شباب. ابلع معلم، مالنا فاضيين معلم، ابلع على اللوبي معلم، مالنا فاضي، يلا على اللوبي معلم، مالنا فاضي، يلا استنى عملنا هيك معلم. والله اشتغلت فكرت ابلع. تعالوا يا جميل، تعال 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 ابلع ولا لك عاش لك عاش. يلا يا شباب خلينا نطلع نشوف نجرب ال skin الثاني يا صديق، نجرب skin البنت، نجرب لكم skin البنت حبايبنا. يلا نعمل هيك، نعمل character، نجرب skin البنت يا صديق. شباب الصراحة انا سكنات البنات ما بستخدمهم كثير الصراحة يعني، so يعني okay. القناع معلم عن جد خرب غبو هالقناع والله العظيم، هذا القناع معلم ما بعرف بصراحة ما عجبني هذا القناع بهذا ال skin، بس ولكن على الشعرات والاشياء الثانية خلينا نحط لهم راس ساكورا معلم، خلينا نظبط له اياها. يلا يا سلام، هيك شباب هيك صار ال skin مرتب، لوز اللوز. nice nice very nice. ندخل نجرب ال skin شباب بكم headshot ات على السريع معلم حبيبي والله يا boy. okay بالنسبة ل skin البنت اساطيرنا عن جد ماشي حاله حلو. الصراحة حبايبنا ما بعرف وين شو هذا الشخصية؟ هاي شخصية شو كانت شخصية؟ شخصيتها بتعبي دم. اي والله صح صح صح. ابلع ال head، ابلع موت يا ولد. يلا على اللوبي على اللوبي على اللوبي على اللوبي على اللوبي. يلا نجيب head ثاني شباب عشان ما نطول عليكم اكثر من هيك. ووو يلا يلا. تعالوا تعال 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 يا قلبي تعال. اوبا. okay ladies and gentlemen حبايبنا الكرام، هيك بنكون جربنا ال skin ين. okay وبنفس الوقت حبايبنا الكرام بيكون انتهى مقطعنا اليوم يا اساطير، ان شاء الله عجبكم مقطع. لا تنسونا باللايكات والشيرات والبارتاجات يا احلى ناس، ولا تنسوا تتابعونا على الانستغرام حبايبنا. ان شاء الله رح ننزل لكم مسابقة اسطورية حبايبنا، مثل ما انتم شايفين شباب متجر الغامض نزل، نعملكم بشكل سريع شباب الاشياء الموجودة. طبعا الاشياء هون مع جد يعني ما راح احرق فيهم شباب لانه عندي اياهم من قبل. okay لهيك شباب يعني خلينا نقول انه حرقناه كله، ما في شيء يعني اقدر اجيبه شباب لهيك يعني لوز لوز. okay okay ladies and gentlemen نشوفكم على خير، لا تنسونا اللايكات والشيرات وتتابعونا على الانستغرام حبايبنا، لكم مشاهده ممتعة وحبيبي والله بحبكم بزاف. bye bye.